السلام عليكم، حياكم الله في الفيديو الثاني لمشروعنا تحويل التشارجر موديل 68 إلى تشارجر هيلكات. عندنا الماكينة هنا، وخلوني أوريكم وش المفاجأة الثانية اللي عندنا. مفاجأتنا الثانية يا جماعة الخير، الاسم يتحدث. عندنا جير تريمك 6 تعشيقات، خلونا نقول 7 تعشيقات مع الريوس، 6 نمر والريوس النمرة السابعة. عندنا كلتش، خلونا نوريكم الجهة هذه عشان تعرفون اسمه بالضبط. عندنا الكلتش الرهيب هذا سنتر فورس، وعندنا باقي القطع اللي بنحتاجها لمشروعنا في الصندوق الآخر. خلوني أوريكم وأسوي لها انبوكسنج على السريع قبل ما نبدأ مشروعنا. ونبدأ باسم الله بالنجم حقنا اللي هو الكلتش إن شاء الله اللي راح نستخدمه مع مشروعنا. كلتش عادي جدا يتحمل الأداء حق محركنا اللي هو 700 حصان إن شاء الله. الصندوق هذا فيه كلتش وفيه الأداة هذه. ناس كثير يمكن يحسبونها قطعة بلاستيك، ما منها أي فائدة، لكن صدقوني أهم قطعة لتركيب الكلتش. نجي للأدوات الأخرى. عندنا هنا مجموعة أدوات جدا مهمة. طبعا هذا يعني ما يحتاج أقول لكم، حق الجير اللي بنعشق منه أو الجير يطلع منه السيارة. عندنا السلك اللي بيحول لنا السرعة من سرعة ميكانيكية، الزبدة السلك اللي يقرأ لنا سرعة السيارة، يحولها لنا من الجير من سرعة كهربائية إلى عدادنا الموجود الأصلي في السيارة اللي هو ميكانيكي. عندنا براكت هنا للدعاسات. الشيء الحلو انهم مضيفين لنا دعاسات. عندنا دعاسة كلتش ودعاسة بريك. هل يجي نسميها دعاسة بريك؟ الدعاسة للبنزين مو للفرامل، بس الزبدة دعاسة فرامل. وعندنا الشيء الرهيب هذا اللي هو التعشيقات، او يسمونها رمانة الجير. تشوفون 6 نمر والريوس يمين فوق. وعندنا هنا كرسي الجير راح يجلس هنا ان شاء الله. وهذا اليوك طبعا قوته 1350 اللي هو يشبك من الجير الى الدفرنشل الخلفي ان شاء الله. وعندنا الكت حق الكلتش. طبعا الكلتش حقنا ما راح يكون ايش يسمونه كلتش تقليدي، راح يكون هيدروليك النظام حقه. يعني تشوفون هنا، ما ادري كيف اشرح لكم، لكن ان شاء الله وقت التركيب بتعرفون. ما اتوقع راح نركب الجير في الفيديو هذا، فيديو مستقبلي ان شاء الله، لكن خلونا نوريكم الجير الحين. ونجي لاهم حاجة معنا في المشروع. طبعا مو أهم الماكينة، بس يعني فهمتم المقصد حقي. عندنا الجير تريمك تي 56 ماجنوم. هذا الجير حقنا يا جماعة الخير اسمه تي 56 ماجنوم من شركة تريمك. جير يتحمل الهورس باور حقنا أو عدد الأحصنة حقنا إن شاء الله. وكان على سيارات كثير، منها الكوبرا اللي الشيلبي كوبرا اللي هي الموستنج، ومنها الدوج فايبر القديمة، وسيارات أخرى كثير. عموما خلصنا الانبوكسنج، خلونا نوريكم القطع اللي برا الصندوق. اولا اعتذر على الاضاءه الضعيفه، لكن هذه القطعه اللي راح نركبها اليوم ان شاء الله على الماكينه. عندنا الدينامو حق الكهرب، غطيان الصمامات، عندنا الكويلات. طبعا الهدف من المشروع هذا يا جماعه انه يكون تحويل اصلي 100%. يعني كان بامكاني اركب غطا صمامات حق شركات اخرى، لكني ابى اركب حق دوج حق الهلكات بالضبط. عندنا قلنا لكم الدينامو، الشدادات هنا، البكرات، عندنا طرمبة المويه، عندنا طرمبة الباور، وعندنا غطيان الكويلات. وبسم الله نبدأ التركيب. طبعا هذه ماكينتنا هنا جاهزة، نركب الغطيان إن شاء الله، نركب الأكسسوري الأمامي أو الإكسسوارات الأمامية، والماكينة إن شاء الله تكون جاهزة. ركبنا اول غطا، الحين نركب الكويلات. الكويلات فكرتها هي كهرب، تعطي كهرب للبواجي اللي موجودين هنا. لكل راس عندنا او لكل سلندر عندنا بوجيين، فنشبك الكويلات هنا. عندنا 4 كويلات لكل جهة. خلونا نبدأ فيهم. خلصنا أول جهة يا جماعة، ننتقل للجهة الثانية ونفس الشيء بالضبط. وهذه الغطيان وركبناهم الجهة اليمين والجهة اليسار. الحين عندنا هذه البلاستيك، دقيقة نزوم الغطاء حق هذا يركب كذا، تشوفون كيف شكله. طبعا هذا الجهة هذه، في واحد الجهة الثانية هناك، خلوني نركبهم. وركبنا الغطيان من الجهتين البلاستيك. الحين يبغى لنا نركب
الاكسسوارات الاماميه، طرمبه المويه، الدينامو، طرمبه الباور، الشدادات والاشياء الثانيه هذه. طبعا قبل ما نكمل ونركب الاكسسوارات هذه عندنا حساسات نركبهم، ضروري نركبهم الحين، لان لو ركبنا هذه بعدين رجعنا نركب الحساسات ما في مجال. عندنا حساسات هناك وعندنا حساسين هنا، وبرضه عندنا واحد هنا. هذا خلونا نبدا فيه اول واحد، وكالعاده ما اتوقع بتقدرون تشوفون، لكن هذا حساس ضغط الزيت، يكون اقرب ما يكون للفلتر حق الزيت او طربة الزيت، عشان يكون قراءته دقيقة، يكون مرة قريب من المضخة اللي تضخ الزيت. تركيبه جدا سهل، اقعد دور لين ربك فرجها. وركبنا الحساس الاول هنا، هذا حق حرارة الزيت، وهذا اللي هنا حق ضغط الزيت، واللي هنا فوق حق حرارة موية الراديتر. طبعا باقي في حساسات المفروض نركبها بس ما يحتاج حاليا لانها ما راح تعيق شغلتنا. عندنا حساس هنا لازم نركبه الحين، بس ناقصنا المسمار حقه اللي هو هذا الحساس. طبعا هذا حساس وضعية الكام، يبغى له مسمار بس يثبت من هنا، خلاص نكون جاهزين. طبعا هذا يا جماعة حساس النوك سنسر، لا سمح الله إذا صار نوك داخل الماكينة، هذا الحساس يقرأ النوك هذا ويرسل لك تنبيه داخل السيارة أن ترى الماكينة فيها نوك. طبعا النوك اللي هو إذا في صوت زي الطق داخل السيارة أو الضربات كذا، هذا الحساس يقرأها ويعطيك تنبيه. وركبنا طرمبة المويه وتأكدنا من التور كامل. الحين خلونا نركب طرمبة الباور اللي تركب هنا إن شاء الله. ثبتنا طرمبة الباور، خلونا الحين نركب الدينامو. اذكروا الحساسات اللي قلت لكم لازم نركبها. شوفوا الحين لو بنركب الدينامو ما نقدر نوصل لها. ركبنا الدينامو يا جماعة، الحين نركب البكرة هذه اللي هنا. والحين البكرة الثانية هذه بكرة الشداد يسمونها. وركبنا جميع البكرات وكل الاكسسوارات الاماميه، دينامو، ايدلر او البكره الثابته، طرمبه المويه، الشداد، طرمبه الباور، وهذه عاد حقه الكرانك. الحين الشيء المهم اننا نربطهم كلهم مع بعض بالسير هذا. طبعا السير لسه ما نقدر نركبه لان باقي عندنا المفروض يكون فيه الكمبرسر حق المكيف هنا، فيجي السير يركب في البكره حقه الكمبرسر، بعدين يرجع على البكرة حقت الشداد ويروح على الكرنك، بعدين يكمل الدورة كاملة. الجزئية هذه يا جماعة جتكم خلال ثانية واحدة، لكن بالنسبة لي عشان أقدر أكمل انتظرت شهر أو أكثر. عموما ركبنا الأشياء الأمامية، قلبنا الماكينة حاليا لأننا راح نشتغل على شيء مهم اللي هو الأويل بان أو نسميه كارتير. طبعا ضروري نغير الأويل بان. ليش؟ لأن لو ركبنا الماكينة زي ما هي كذا في التشارجر ما راح تركب، لأن عندنا عضلات أمامية في السيارة راح تضرب هنا. فشرينا اويل بان ثاني، بدل ما يكون هذا هنا لا نقلنا مكانه يكون وسطي وهنا يكون منخفض عشان ما يضرب في اي حاجه. فالحين نضطر نفك الاويل بان القديم نركب الجديد، وبرضه في شيء ضروري جدا نغيره في الاشياء الداخليه. طبعا فكيت المسامير من اول، اختصرت الوضع يعني لانه عندنا تقريبا 19 مسمار وكانت تاخذ وقت طويل. عموما فكينا الاويل بان. الحين وش بنسوي؟ عندنا هذا الشيء اسمه شخال، هذا اللي مشبوك في طرمبة الزيت او مضخة الزيت، اللي يشفط زيت من اسفل الماكينه يطلعه الى اعلى الماكينه. فبتقولوا ليش اغيره؟ لاننا نحتاج واحد بدل ما يكون من هنا وطالع فوق، يكون من هنا ورايح قدام شوي وطالع فوق هنا، لاننا قلنا بنغير مكان تجمع الزيت في الاويل بان او الكارتير الى وسطي. فبسم الله خلونا نفك مسامير ونغيره. هذا هو الشخال، تشوفونه كيف المفروض انه كذا يشبك هنا في الطرمبه ويسحب زيت من اسفل الماكينه. وهذا طبعا الغاز جيت حق الكارتير السفلي. الحلو في الموضوع انه سليم، فغالبا راح نستخدمه مره ثانيه لانه ما زال احس ان فيه عمر وحرام اني اغيره. طيب هذا الشخال الجديد، تشوفون كيف شكله.
خلوني اشرح لكم كيف بيركب. راح يركب كذا وخلاص، هذه فكرته. لكن لو تلاحظون هنا عندنا قاعدة المفروض ان نثبت فيها مسمار. لو تلاحظون هنا عندنا مسمار، ما نقدر اننا نثبته كذا لان القاعدة هنا تشوفون عند الجهة هذه والمسمار هنا، فبنضطر نفك المسمار من هنا نبدله مع واحد من المسامير اللي هنا ونشد عليهم بالتورك، بعدين نركب الشغال. فكينا المسمار الاول، وهذا المسمار الثاني وفكينا. الحين نبدل اماكنهم بس، هذا يجي هنا وهذا يجي هنا. قبل ما نشد كل شيء خلونا نتاكد من المقاس بس. نركب الشغال هنا وشوفوا كيف يركب في القاعده اللي هنا مباشره بدون اي مشاكل. طبعا يجي مع جلده، هذا الحلو، بس قبل ما نركب لازم نتاكد ان الجلده عليها زيت عشان ما تنقرص بعدين وتنقطع. نجي للشد. طبعا عشان نشد يبغالنا نحطه على 20 فوت باوند، بعدين اذا شدينا على 20 نزيد تقريبا 90 درجه. الحين بشرح لكم كيف. يعني هذا نعطيه كذا، بسم الله، شد. اوكي تسمعون؟ خلاص من هنا لف المفك لين فوق. وهذا الربع الثاني سوينا. نجي للحبة الثانية اللي هنا بتكون أصعب. ليش؟ لأن يبغى لها حبة أطول. تشوفون كيف؟ لأن في مسمار هنا. الحمد لله الحين إن شاء الله أننا شدينا المسامير هذه بالملي. طيب الحين ضروري نركب الجازجت أول قبل ما نركب البيك اب اللي هنا. بس يبغالي أنظف أولا بقايا السيليكون لأن في سيليكون هنا من أول. نظفنا الزوايا الأربعة. طبعا هذه الزوايا اللي يلتقي فيها البلوك مع مثلا الوجه الأمامي والوجه الخلفي للماكينة، في جلد هنا، فضروري نحط فيها سيليكون. فكان فيها سيليكون من أول نظفناها، الحين بنرجع نحط سيليكون قبل ما نركب الجازجت. هذا الجازجت القديم اللي قلنا احتمال نستخدمه أو كنت متحمس إني استخدمه لكن ما أتوقع لأني بديت أشك، مليان غبار، مليان وساخة، مليان نتوءات خلونا نقول. فبما أن عندي أصلا جازجت فوق خلوني أجيبه ونركبه أضمن. وهذا يا الربع الجازجت حق الكارتير الجديد. كيسه وقلت والله حرام يعني ليش استخدم واحد قديم وانا عندي هذا اصلا من اول، فخلونا نفك ونركبه. بسم الله ما شاء الله. اوكي اكتشفنا انه معفوط من هنا بس اتوقع انه عادي. المفروض ان الكارتير بيثبته ويضبط كل شيء ان شاء الله. هذا السيليكون اللي راح نستخدمه ان شاء الله، يعتبر نوع جدا كويس ومن فترة استخدمه. ونقول بسم الله. يبغالنا نركز تركيز تام عشان ما نحرك الجازجت والسيليكون موجود. الحلو من السيليكون برضو انه راح يمسكنا الجازجت، يثبت مكانه على بال ما نشتغل ونحط الكارتير ونركب. نجي لتركيب الشخاط ونقول بسم الله. بإذن الله أن كذا 100% راكب. الحين خلونا نستعجل قبل ما ينشف السيليكون، نشد الغاز اللي هو الكارتير ونثبته عشان السيليكون إذا جف يجف والكارتير موجود. طبعا نظفته وحطيت فيه زيت عشان برضو أنظفه أكثر وأكثر. والحين نقول بسم الله على بركة الله. طبعا راح نستخدم المسامير الجديدة اللي جت معهم. وبكذا يا جماعة شدينا كل المسامير حقت الكارتير، حطينا سيليكون، سوينا التورك لأن التورك هنا واحد، بعدين الجهة الثانية واحد، بعدين هنا واحد، بعدين هناك واحد، هناك واحد، هنا واحد. عرفتم كيف حركة المقص؟ تقريبا نقول بإذن الله أننا خلصنا شد الماكينة بالكامل. الماكينة جاهزة بنسبة 90% إن شاء الله.